ها توحشت، مانيش نقص يا راني وليت لكم، دوك نقلع لكم السي. ادخل. السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا bien. الحمد لله. اسمعني مليح شنو حاب نهضر لك. تفضل احكي. نقول لك باللي القمار حرام 100%. انا بانا. ومش غير حرام برك، معصية كبيرة من الكبائر. Wait a minute. Who are you? خلاص يا خو، خلاص درنا القمار، هيا نوض. شو راني مديرش عليا، تا اجري على حالك. هيا نيك زبي، هيا نيك زبي، دوك العري كاع، هيا نيك، هيا قود، هيا نيك قود. استعرف نسمح لك. انا problème ي مش problème كاع. شغل عندك بلي مازالك تريكلامي، نجبد لك فيديو تاعك. هذيك مانيش. نجبد لك فيديو تاعك. غلط. والراجل والفحل اللي يطلب السماح. شوف يما شوش قالت لي. وانا قلت طفل عليه خرج عطاي كيما هكا. انا اعترف، انا problème ي مش problème كاع. اتيت للزبي لتقول لي. ما غلطتش معاك 100%، غلطت معاك نقولوا 40% كي تتمنيك علي. تضحك زبير la poubelle. نتوما ما تحشموش، نتوما الناس. يجب أن يبنى الزواج على أساس التوافق الفكري. تخيل تجد نفسك بين أربعة جدران تحدث شخص عن الفن، المدن، الثقافة والموسيقى، وهو يقول لك واحد تجي تدي 150 ولا ما تجيش؟ هضري، تجي تدي 150. مؤلم. في حصة اليوم الأم قامت بدور دمر حياة بنتها. كيف لو هذه البنت اكتشفت أن والدها هو خالها؟ تتمنيك علي. ادخل. اخرج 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 يا الزبان، كي يسمع هكذا نولي ما نضويش، اخرج اخرج. السلام عليكم احبابنا، نبداو direct الموضوع على هذو les comptes فيسبوك راهم يدوروا بوتشي وباسمي ونا. ما عنديش يوتيوب، ما عنديش فيسبوك. انا عندي فيسبوك بلوكاوه، دوكا عندي واحد فيسبوك شغل ندخل ليه بك باش نجبد واحد ال code mot de passe تاع يوتيوب باش نطلع شغل باش يطلع فيه الفيديو. العطاي النقش حسب روحك راك دايرها غاية. الو. واحد تجي تدي 150 ولا ما تجيش؟ قلت لك ما تعيطليش. تجي تدي 150. يا ما تعيطليش اخويا. تضحكي يا قحبه. من يعرف شكاين في جيبي. اعطيني انيكك ولا اكشفك، اني احبك. تضحك زبير la poubelle.